هلا نحن هون بلشنا سنة 94، هذا مشروعي كان اللي بلشت فيه، هو jewelry كون أنا من عائلة صياغ، و art كونه هي أحد هواياتي. وبالصدفة بعدين فيما بعد كمان زوجتي من عائلة صياغ، فهي صار ال jewelry شغلي شغل زوجتي، اثنيناتنا بنصمم. ومن يوم ما بلشنا تقريبا نحن بنصنع على ايدنا وبنحط اسمنا على القطعة، وبنعتمد على الفضة كنوع من كالمادة للتصميم، كون الفضة بتضل تتورث، بينما قطعة الذهب ممكن تنباع يوما ما. فبتلاقي لما بنعمل تصميم أي قطعة بنقول إنه هي بتروح من الأم لبنتها لحفيدتها. فعملنا سوق الحمد لله وقلنا اسم يعني. والجزء الثاني هو ال art. ال art هو مشروعي يلي بحب أن يكون فيه، وعملته بلشت هون لحتى آخر شيء رممت بيتي العربي ليصير art gallery، وهيك صار. هلا أنا عندي art gallery بعمل نشاطاتي الفنية، وبالمحل في عندي jewelry مع ال art. بالنسبة إلي أنا بلشت مع الوالد سري نارور، هو شيخ صاغة حمص، وكفيت مع سامر وقت ارتبطنا. كان الشغل هونيك شوي تقليدي لأنه مجوهرات وكذا، هون مع سامر بالفضة وأحجار الكريمة. قال لي يعني خدي راحتك، اعملي لي design اللي انت بدك اياه، لا تتقيدي بكلاسيكية، خليكي حرة بالتفكير يعني. هيك صار وانطلقنا والحمد لله. الأجانب كتير حبوا style تبعنا وكان مميز الحقيقة، وأنا حبيت، صار عندي شغف بالحجر الكريم وال design هذا تبعي، وكتر خير الله ومشينا.